Bon، السلام عليكم خوتي. اليوم جيت نلحق لكم message ان شاء الله لكاع خوتي les Algériens. انا نحب نلحق message، ما تخليش في راسي، راني حابكم تفهموني، ما تخليش في راسي. هاد كاين عفايس ما فهمتهمش، راني حاب نفهمهم. Bon، les derniers temps شفنا، ماشي les derniers temps، les derniers jours هادوما، شفنا واش صرا في فرنسا. ليلة وحده، ليلة كي كانوا في Stade de France، فرنسا مع الالمان، وكان الرئيس تاع فرنسا كان في الستاد، قالوا بلي منظمة داعش زدموا على الستاد وحبوا يقتلوا، طرقوا بومبات في باري وداروا وداروا وداروا. انا الحاجة اللي راهي محيرتني، الحاجة اللي مانيش فاهمها، ما حبش تدخل لي في راسي. Bon، بلاد مستعمراتك من 1830 ل 1962 وهي مستعمراتك، قتلت الدراري، قتلت الشيوخ، قتلت العجايز، قتلتهم كاع، قتلوهم كاع، قتلوا كل شيء. Les bombes تاعهم لدوكا مازالهم في الصحراء، الناس يموتوا بالبومبا تاعهم للدوك، البومبا تاعهم راهم في الصحراء والناس راهي تموت بهم. باش انت مع الاخر يموتوا لهم يا ربي 200 بنادم، تدي لي je suis la France، je suis les stades de. واش بيكم؟ ماكمش normal، حق ربي ماكم normal، نتا وانتي ماكمش normal. انا هادي عفسه ما فهمتهاش. انا حنا هادي اللي جازت عليهم هما في الليل، ما باليش لو البارح في الليل، ما باليش وقتاش، حنايا 10 سنين جازت علينا، 10 سنين والنساء يبكيو على ولادهم ويبكيو على رجالهم، ولا الرجال يبكيو على نساهم. 10 سنين جازت علينا، واحد ما سمع بينا. فرنسا اللي راكم تحيو لها ما حوستش علينا، parce que فرنسا كلاتنا ولدوكا مازالت كليتنا. ما كاش اللي دخل فيسبوك ما خرجتلوش دير هذيك التصويره تاعك تاع je suis français و je suis la France. فيقوا لعمركم يا خوتي، فيقوا لعمركم، ماناش normal، حق ربي مانا normal. يا كلاونا. شوف خاوتك في فلسطين، شوف خاوتك في سوريا، شوف خاوتك في العراق، شوف في خاوتك العرب راهم يموتوا، العرب راهم يموتوا، واحد ما سمع ليهم. اليوم الداير هاك والعرب منا. باري طبقت فيهم ما عندناش شحال من بومبا، يا ربي يا ربي سبعة بومبا طبقوا تماك باش باري وسرا وسرا. وش بيكم؟ راك عربي، راك musulman، راك مسلم، يكرهونا، ما يحبوناش. حنا المسلمين ما يحبوناش. فيق لعمرك انتي وانت، فيقوا لعمركم، فيقوا لعمركم. راكم دايرين تصاور تاع فرنسا، فرنسا. حق ربي انا ما دخلت ما فهمتش الا انا ماشي normal ولا نتوما راكم ديروا في عفايس anormal. حق ربي ما فهمت. انا مانيش نهضر عليكم كاع، راني نهضر على quelques-uns ولا quelques-unes راهم دايرين هاد التصاور هادوما. التصويره تاعو تدخل عنده، كاين des amis في la liste d'amis تاعي، كاين في la liste d'amis تاعي شايفهم دايرين تصاور تاع فرنسا. ما فهمتش انا ما فهمتش، حبستوها لي في راسي، تلفت لي. دوك انت algérien، عندنا des principes، عندنا حنا مسلمين، مانيش نقول لك استشفى فيهم وشوفوا واش صرا لهم وقول لهم الشح وقولوا، non، c'est pas comme ça. بصح حنايا تزن عليها 10 سنين، 10 سنين وحدنا، واحد ما حوس علينا، واحد ما حوس يشوفنا. فرنسا كانوا سامعين بك كي كنت انت 10، خليهم يموتوا، شغل راهم يموتوا الحيوانات. انت كي تقتل الدبانه وتقتل الفار normal، normal. حنا كنا هكذاك عندهم، كي كانوا يشوفوا فينا رانا هاي غزه، هاي غزه، الدراري راهم يموتوا كل يوم. دير تصويره تاع طفل، دير تصويره تاع طفل تاع غزه، دير تصويره تاع مرا تبكي على وليدها، دير. ما ديروش هادوما. انتم دير تشوفوا لسيادكم يا خوتي. رانا des Algériens، رانا des Algériens ورانا des musulmans. خطونا من هاد التمسخير هادو ونحيو هاد التصاور هادو، ما يرحم والديكم، نحيو هاد التصاور parce que راكم بهدلتو بينا، اقسم بالله غير راكم بهدلتو بينا يا خوتي. نحيو هاد التصاور وسمحوا لي راني غلط.